في أول ظهور إعلامي ليها بعد فترة الحداد والحزن، التقت كاميرا فلاش بالفنانة لقاء سويدان بعد فترة الحداد اللي قضتها للحزن على أخيها اللي فقد أثناء مسيرة للرئيس المعزول محمد مرسي على كوبري 15 مايو. تعالوا نشوف لقائنا مع الفنانة لقاء سويدان هتقول لنا إيه ونرجع لكم تاني. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين على كل شيء. الحالة طبعا اللي أنا كنت فيها ولا زلت بصراحة، بس الحالة لازم تستمر. حالة صعبة، يعني كنتش حابة إن أنا أتكلم مع حد خالص حقيقة. أهم الإجراءات اللي أخدناها إن إحنا رفعنا قضية طبعا بنتهم فيها قيادات الإخوان المسلمين اتهام واضح وصريح بجميع أساميهم، من أول المخلوع محمد مرسي مرورا بقى بكل قيادات الإخوان البلتاجي وصفوت حجازي والشاطر وكل يعني العصابة دي، ضد اتهمناهم اتهام مباشر بقتل أخويا وقتل مجموعة من الشباب. يعني دي قضية لوحدها، قتل الشهيد بإذن الله أحمد، وفي قضية تانية مجمعة بقى لكل الشهداء اللي في اليوم ده اللي ماتوا في الشارع ده، لأن هم حوالي 17. طبعا انا ليا اصحاب وبحبهم كل حاجه، لكن انا فوجئت حقيقي بكم يعني الحب والاحتواء، ويعني من ناس حتى يعني يجمعني بيهم بس مجرد زماله واقفين جنبي جدا، واقفين في ظهري، من اصغر حد لاكبر حد بتوجه لهم جميعا بالشكر. من الجمهور انا فوجئت بردود افعال من جمهور عادي، بتلغرافات تعزيه، بمشي لحد دلوقتي في الشارع مش قادره اقول لك الناس جمهور يعني ردود افعالهم ووقوفهم جنبي ازاي. انا حاسه فعلا بجد ان كل مصري هو اخ ليا. طبعا انا بشكره طبعا، ولفته انسانيه كريمه طبيعي انها تطلع منه، لان حسين انسان محترم وراجل يعني مثقف وليه مواقفه الشهمه، يعني بغض النظر عن اننا اختلفنا كزوجين، لكن طبعا هو انسان محترم وانا بشكره جدا على اللفته دي. رغم كل الظروف الصعبة والحزن اللي مرت به الفنانة لقاء سويدان حزنا على أخيها، لكنها بتعتبره شهيد وعندها ثقة كبيرة جدا في الجيش المصري وكمان الشرطة المصرية، وهي متأكدة إن الدستور القادم هيبقى دستور لكل المصريين. كلمتنا عن حزنها الشديد على أخوها، وكلمتنا كمان عن أعمالها الفنية الجديدة. تعالوا نشوف هتقول لنا إيه ونرجع لكم تاني. أنا شايفة إن شاء الله الفترة اللي جاية مش هيبقى فيها كبت لأي حريات، وأنا متفائلة جدا بالفترة اللي جاية، وبطلب من الناس جميعا إنها تتفائل وإنها تبقى قوية، وإن إحنا خلاص في المراحل الأخيرة والتنظيف. عارفة دايما الجرح لحد آخره كده ممكن ياخد وقت، لكن المهم إن هو ينضف كويس. فأنا عندي ثقة جدا في جيش بلدي وشرطة بلدي، وعندي ثقة في لجنة الدستور إنها هتطلع بتعديلات دستورية قوية، وان مش هيحصل لحد للابداع ولا للحريات. احنا فقدنا جنب مهم جدا، لكن برضو عندنا امل في الشباب جديده، دماء جديده موجوده زي عبد الرحيم كمال، زي سماح الحريري، زي ناس كتير قوي موجودين ان شاء الله باذن الله يعملوا حاجات برضو تتكلم عن الصعيد بشكل كويس ومحترم. أنا عملت صفية والدير السنة اللي فاتت، زميلي وصديقي وأخويا فنان فتوح أحمد عمل نهضة مسرحية كبيرة جدا، وكلنا كفنانين بنشارك فيها، وأنا شريكة في لجنة من اللجان اللي بتتابع بعض الوزارات زي وزارة الداخلية ووزارة التعليم العالي، إن احنا ننشر الثقافة وعمل خطة كويسة قوي لرجوع المسرح بقوة. فإن شاء الله بإذن الله هيرجع المسرح بقوة، وأنا إن شاء الله بإذن الله مشاركة في عرض كاسك يا وطن، إن شاء الله هيبقى السنة دي بإذن الله.